عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في قناة هيفا والمطبخ الصحي هيلثي كيتشن باي هيفا. قبل ما نبدا نحب نشكر لنيو سبسكرايبرز الكل اللي شاركوا جدد في القناه، نورتوا القناه. اليوم باش نعملوا سلاد دو فروي ولا سلطه غله على طريقتي. شفت اليوتيوب ماهيش موجوده الطريقه هذه، مش موجوده في اليوتيوب، دونك لاول مره على اليوتيوب تتعمل سلطه غله بالطريقه هذه بالبريزونطاسيون هذه. استعملت الشال متاع الفروي، حطيت فيه سلاد دو فروي كيف ما تشوفوا. هذه طريقتي في عاملين سلاد دو فروي ولا سلطة الغلة. الفيديوهات متاعي كيف ما تعرفوا فيهم جزء على الديكور. استعملت نفس الالوان اللي موجودة في الاسحان وفي الواد موجودة في الفروي، الاورنج واليلو والاحمر، باش يكون فما هارموني في الالوان بين الكوفير وبين السلاد دو فروي. اذا كان اول مره تشوفوا الفيديو ما تنسوش باش تشاركوا في القناه باش توصلكم لي فيديو الجايين الكل. كيف ما تشوفوا الديكور تروبيكال خاطر عندنا اناناس. فوالا فرجه ممتعه للجميع. قصيت الغله الكل باش نختصروا الوقت. عملت بطيخ، فراز، بينابل ولا اناناس، ووترميلون، دلاع وكيوي. الشيلز اللي حطيت فيهم اللي فرغتهم خليتهم باش نستعملهم. نفس الشيء بالنسبه للاناناس باش نستعمل الشيل متاعو. الديكور عملته بتروبيكال، نفس الالوان الاورنج والموتارد، يعني نفس الالوان اللي موجوده في الغله عملت بها الديكور، واخترت انه يكون ديكور تروبيكال كيما الاناناس فوالا والفلاور. توا باش نخلط لي فروي هذم الكل ولا الغله هذه الكل، باش نخلطهم الكل مع بعضهم ونزيدهم مغرفه عسل واربعه مغارف ماء زهر، واللي ما عندوش الماء زهر يستعمل الاورنج جوس. فوالا مغرفه عسل واربعه مغارف اورنج جوس جو دورانج. باش نخلطوا لي فروي الكل مع بعضهم. راجلي معايا ولا زوجي يعاون فيا. I have the sweetest husband. Thank you. اول مره راجلي يعمل سلاد دو فروي، دونك بالنسبه للناس اللي بدات تطيب جديده حاجه سهله. Yeah, everything. Let's do it. Wow, looks really good. دونك بالنسبه لاي واحد بادي جديد ولا اي امراه باديه جديد، ماي هازبن ولا راجلي اول مره يعمل سلاد دو فروي، دونك حاجه سهله اي واحد ينجم يعملها. كملوا نحطوا الغله الكل في انسلادي. عملت وردتين فسدهم محمد، ما في بالوش ورديت هذوما ميسالش اول مره فسدهم دخلهم في وسط الغله. ايوه. اتس اوكي. اول مره يطيب، اول مره يعني يعمل سلاد. هذيك ورده نورمالمون، هذاكم زوز ورديت اما فسدهم. اتس اوكي ميسالش، نعملوا ورديت اخرين. فوالا فوالا. دونك ايش باش نعملوا توا؟ نزيدوا مغرفه هني، نخلطوا مغرفه عسل واربعه مغارف ماء زهر، واللي ما عندوش الماء زهر خاطر الصنات افيلبل عند الناس الكل يعمل الاورنج جوس. باش نزيدوا مغرفه عسل ولا هني ليكيفالون تاع مغرفه من غير مجرمت، يعني من غير مقياس، ليكيفالون تاع مغرفه عسل. يزي هذاك مغرفه. اوكي. واللي نورمالمون هي الغوسات بالماء زهر، مي ينجموا اللي ما عندوش ماء زهر ينجم يزيد شويه اورنج جوس.
ليكيفالون نتاع كيكه 4 مغارف اورانج جوس. Everything looks good. yeah that's it. so نخلطوا توا. شوي عليه. محمد باش يخلط. فوالا خلط. I hope I don't make a mess. No, it's okay. You're not making any mess. Okay. You're doing really good. Thank you. Well, you're a big chef. Yeah. So نكملوا نخلطوا بالكدا. هو دو بريفيرونس ولا من المستحسن راهي سلطة دو فروي ولا سلطة الغلة نخلوها ترتاح. حبينا نوروكم كيفاش خرجنا استعملنا الآلة هذه. يدخلها ويدور. يدخلها يعني في الفغوي ويدور. ولا حبينا نوروكم برك كيفاش استعملناها. فرغنا لي فغوي الكل ولا الغلال الكل في الليشان متاع الفروي اللي استعملناهم، يعني رجعناهم اما في فورمة سلطة دو فروي رجعناهم. كما تشوفوا محمد يكمل في الكعبات الاخرانيين. حاولوا كل واحدة يكون فيها الالوان الكل. يعني حاولوا الالوان اللي ناقصه اللون الاخضر تزيدوها الكيوي، اللي ناقصه اللون الاحمر تزيدوها الفريز باش تكون الالوان الكل موجوده من في التوب. هلا توا وي جينا توبد ولا باش نزيدوهم هذاك الشيبس نتاع الكوكونات. شويه لوز مهروش في الفور معمول بالعسل ومحطوط في الفور. شويه كوكونات مبروش. شويه فغوي ساك. اللي يحب الفغوي ساك تكون سوفت ينجم يحطها حكايه 10 دقائق في ولا 5 دقائق في شويه اورانج جوس تولي سوفت يعني تولي طريه. واللي يحب يخليها كيكه يخليها كيكه. Excuse me. محاول ده أول مرة طيب. شوي بشوي. Yeah. شوي بشوي. Mais c'est bon, hein, pour la première fois. Yeah. Not bad. Not bad at all. Yeah, you're doing really good. It's all good. فوالا كملنا حطينا لي فروي الكل في الشال توا وعملنا لهم الفروي ساك واللوز الشيبس نتاع الكوكونات. توا باش نزيدوهم شويه عسل. هذه البريزونطاسيون فينال. هذه طريقتي نتاع سلطة دو فروي، يعني طريقة جديدة. تشكيت شفت اليوتيوب ما هيش موجودة أول مرة. حطيت وردة متاع فريز في البينابل ولا الأناناس. فوالا كوم لي فروي تروبيكال كيما الأناناس. الديكور كيف نفس الألوان ونفس ال يعني فما هارموني بين الألوان نتاع السات اللي حطيته الأورانج والموتارد والألوان نتاع الفروي. فوالا نجمو نحطوهم هكا ولا نجمو زاد نحطوهم في لي كوب هكا. فوالا إذا كان أول مرة تشوفوا الفيديو ما تنسوش باش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلكم الفيديوهات الجديدة الكل. Thank you for watching وإن شاء الله نشوفكم المرة الجاية فيديو آخر فكرة جديدة و à bientôt à la prochaine.